كي دايرة؟ لاباس عليك؟ الصحه؟ لاباس؟ اش اخبارك؟ كي غادا مع الوقت؟ الله يحفظك. كي غادا شوية مع الحراره؟ ما كنلعبش الجوله، تزربتي عليا. لا، هبط هبط، ça va، ها حنايا غير. لا لا، tranquille. اش كتعاودي؟ لاباس، انت لاباس؟ الدار فين؟ انت مع متنقله، الدار فين كاينه؟ في كازا دابا ولا فين؟ لا، أنا الرباط، مراكش؟ أنا برا، انا ماشي في المغرب. هادشي باش كتعجبيني، ديما كتعيشي على امهم، مرة هنا مرة لهي، بحال داك والله الا كتعيشي بحال داك ياسر ياسين، واحد خونا كان تشد في ميريكان على الاغتصاب، هو بحريني كويتي، ومني خرج عنده الفلوس ولا باغي الحريه، 15 عام دوزها في غوانتانامو، خرج ولا باغي يعيش، كيمشي للدول، يمشي للوطيلات. هادشي باش كتعجبيني، غير كتسافر على امهم. واش جديده؟ جي جديده. انا عزيز عليا الدوران وعزيز عليا نتفطح. حتى انا عزيز عليا fruits de mer وعزيز عليا ندور، اقسم بالله العلي العظيم. يعجبني ناكل ونفطح راسي، ما يعجبنيش نبقى نجمع نخبي نخبي. وديك الشميشه اللي كاينه لتحت، ديك الشميشه ديال الرمله. فين كاينه الشميشه؟ زعما الا نمشيو للبحر، زعما مثلا ديك الشميشه وداك السويت وداك ال glaçon وداك ال glaçon وداك ال caleçon، فهمتي؟ وبنادم راه غير يعيش. لا، داك ال glace، la glace باش ريد بول. بحرتي هاد العام الياس؟ لا والو، بغيت تبحرت قبيلة هنا عندنا في الدرب في البحر، mais تبحرت، الماء مالح، ولكن كاين الشنقير، كاينش الرمله، الشنقير عندنا. عندكم سيدي بوزيد ياك؟ بعيد عليا انا. واخا صاحبي، راه عندك الحديد. واش عندي الحديد؟ عندي دايرو في ركبتي مهرس. تي فين هو الحديد اخي؟ كاينش لا حديد لا والو، كاينش المازوت. دابا الملكي، بيني وبينك، وقتاش غادي نفرحوا بك الضرب كحل في الابيض مع شي وحده؟ انا باغي نتزوج. عرفتي كيف كيديروا عليك؟ هادشي علاش ما مصاحبش، كلشي كيصحابني مصاحب. وفين هي غزلان؟ غزلان رجعت لكازا، ولكن توجت ليا عاوتاني. هذا جيتو couple زويون، انت غزلان زويونه، غزلان ميريكان. غزلان هبيله، مرة مرة كتضرب في السقف القولون العصبي، حتى كدير الزيف وكتجوز 6 شهور وكتطلق، فهمتي؟ ثاني مرة تزوجت ليا، خلاها خلاها. انا اصلا ما كنبغيهاش ولا علاقة غير جنسية ماشي. اجي نقول لك دابا، بيني وبينك الياس، ما عندك حتى شي سبب. كيفاش بيني وبينك؟ كيفاش بيني وبينك والناس كتشوف فيك وفي تيك توك وهادو ما باغيش يمشيو لكيك؟ صحابتي راني جالسة مع شي واحد جلسه privée. المهم. بيني وبينك ومع هاد الناس، ما عندك شي صحبه؟ عندي اربعه. صراحة اربعه، زيد. لا، ولكن انا يا ربي تسمح لي، داير زعما ما دايرش الحلال، زعما مصاحب مع اربعه. كيكتبوا لي هند هند، شكون هند؟ هاد هند ما عارفاش مشكل. عاود لي اخويا، انا معاك. عارفاني راه كتدوز واحد 93 يوم في الحبس. بحالي بحال كنفتك انا بشهر. بيدونتي تيدوزتي في البياص ولا في la gare لتحت؟ نعستي في الدس ولا؟ la gare شوية البايص. ناري الموت، الحبسات تشوبينا بيدونسي. كنتي كتنفضي ال cour، كنتي كتنفضي ال rouleau ال rouleau ال rouleau ال rouleau، كنتي كتنفضي. انت كان كنت كان عندك رشوه. انا كنت كنعس حدا الكريه، كان كيدخل لي البرد. والله شوفي نقول لك، اول مرة دخلت كاع الفراش بالاول. حدا الكريه، حدا الباب مباشره، حدا فين كاين الشراجم. كنطلع في الفوق هكا في الدروج، كنت كنطلع الفوق هاني بياصي كان الفوق. اذا انت افغانستان، انت الفوق كانت عندك يعني بلغه الحبس 100 اورو، فهمتي؟ فهمت، راكي عارفه 100 اورو هو اتاي. شوفي، كان عندي rouleau، كنت كنصبنو كل سيمانه وكنفضو كل نهار وكنخرجو يتشمش في ال cour، واخا ما ال cour صغير شويه، المهم كنت كنعيش نقي، كنفرش كنفض ال cour ديالي، ال rouleau ديالي في ال cour، حتى كيدخلوا الموظفين باش ما نغبروهمش السجناء، كنمشي كنفرشو في بلاصتي، نقول لي ما يدوش شي واحد من هنا نقطع اللقح بمو رجليه هكا. ما نكذبش عليك اختي غيتا، حيت كنت قبيح انا واحد النهار قلبت عليهم. خاصك تفرض شخصيتك. مقلة. الا sinon صافي ياكلوك. المهم قلت لك صافي، كندخل كندوز shampoing Pantene هكا، كنحك لتحت بحال هكا طق طق طق، فهمتي؟ هكا كنحك هنا ظهري طق طق، صافي كنخوي عليا الماء باش ما يطلعش داك فهمتي، داك شي يقولوا لي الغبرة ديال الدراري، حتى كيفرش كلشي وكنمسح، كنمشي نتكا ونشد الراديو الساعة 1 النهار، نهار ويلي. 2 الصباح. الراديو، انا كان عندي الراديو. ولا راه كاين، راه واحد المدير هنا في سيدي موسى ما تحيدوا لينا. انا جايك الهضره، واحد النهار بالاثنين طالق شعري بحال هكا وكان هابط من هنا، وانا واقف حدا الباب، حدا ال grille زعما حدا الباب. المدير جاي لابس costume، انا لابس survêt ديال السيسي، هو لابس costume وجاي داير دوره تفقديه. انا كندير راديو ها وطالق شعري، يلا مدوش على الصباح وفاطر بست البيضات وشعري مبربش ها، وكندير او ماكارينا ماكارينا، الراديو حاطو هنا، ماكارينا ماكارينا. المدير ما عرفت ما حملنيش علاش داز وما احترمتوش، انا ما شفتوش. هو يقول لي مغدا حيدوا الراديوات من الحبس كامل، وهذاك يحسن شعره. خرجتي على عباد الله كاملين. لا، يقدر الميكروبيه، انت جمعي عارفه اش كتقولي من هذا. صاحبي سحبيها سحبيها سحبيها. اسحب، يلا الزين زيد. المهم باينة الزينة دي، ما تقوليهاش هذيك، ما تقوليهاش. شوفي، قلت لك ما عرفتش المدير واش قال هذا مسجون وعايش في السعاده. واش كنت ما عرفتش واش ما حملنيش. كنت كتغني بالغوات؟ لا، كانت غير خدامه في شدا FM، ايه ماكارينا، مع شي 10:30 ديال الصباح. انا كنت فرحان والزيارة قريبه، وفهمتي انا في الحبس عشتها في حبس. اش نقول لك، واحد الحاجة بغيت نسولك، فاش كنت كتخرج في la cour شنو كنتي كدير؟ كنت كدير sport ولا كنت غير كتجلس بحالك؟ لا، كنت كنخرج فوطه. واولا انا فاش يلا دخلت الحبس ديال سيدي موسى، الغد داروا grillage. سيدي موسى، اسمح لي، فين كاين سيدي موسى؟ في الدخلة ديال الجديده. ايوا زيد، مزيان. باش نقول لك القصة ديال السجن ديال سيدي موسى، سيدي موسى تبنى في 1994 باش ي remplacer الحبس. المهم انا عارف، انا جديدة مدينتي عارف. تبنى باش يعوض الحبس ديال الصوار اللي كان في الملاح من 1994. باقي ما بغيتوش تبدلوا داك الحبس. كنطالب من المندوبيه دير شي التفاته لذاك الحبس وتمشي تزور وتشوف حالته كي دايرة. الناس عايشه بخير واكله بخير، mais بدلوا، بغينا جديد. 94 بزاف، راه بجهد الله باش واقف. المهم قولي لي. كتخرج la cour فيطه ديالك؟ اه، في la cour كنخرج فوطه حمراء باش انا ضربت شي واحد ولا جاو الموظفين نمسح ليه ما يبانش الدم في الفوطه الحمراء. والله انا في الحبس هكا، انا كنت قبيح، انا والله ما كنضحك معاك. غيت قلت لك كنفرش الفوطه ديالي الوسط في ال cour والشمس وكندير اليوغا ساعة ونص ديال الفسحة ديالي كل يوغا وعينيا مغمضين، وكنفكر برا، كنفوت ال greffe وكنفوت حي النساء وكنفوت الباب الكحله، كنضرب الباب وكنبقى دايرها يوغا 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 طاكا هكا. واحد النهار داير اليوغا وداير فوطه حمراء اللي قلت لك هنا في عنقي، واحد الدري يلاه جابو transfert من صويره بغى يضربني بكروشيه. انا داير اليوغا، اقسم بالله العلي العظيم وساكتفي بالله شهيدنا غيتا، قبل ما نمشي مع ديك الضربة غيضربني وانا مغمض عينيا وانا ندير ليه بالفوطه. الساموراي. والله العظيم، والله العظيم الساموراي اللي حواك وعطاك.